حنا اول حاجه بدينا من في الاول ديال شهر 5 حتى وغادي نبقاو خدامين حتى شهر 10 حيت في هذا الوقت كامل اللي في بو يعني كاين شويه الشميشه وهذا باقي الحال باقي سخون شويه. دونك حنا كنقترحوا شاك ويكاند في اخر الشهر كيكون اون بتيت بوز، يعني الناس اللي كتكون خدامه الشهر كامل مزيان ما يونشينيش مع الشهر الجاي، خصو ديما يدير واحد اون بتيت بوز. دونك داك البوز حنا كنديروا حنا في تاماريس في لا ريجيون ديال كازابلانكا، حيت عارفين بزاف ان كازا سي تيلمون يتوفون صعيب بزاف انك دير دي زاكتيفيتي حيت ما كاينش ليسباس وما كاينش بزاف ديال لي جاردان ولكن وهذا. سي محمد هذه التجربه اللي غادي نتقاسموها مع الناس باش علاش لا هما يورغانيزيوها في المدن ديالهم. وي تماما با فورسيمون معنا، ولكن هذه فكره ممكن يديروها حيت كاينين دي ريستو على بلاج اكسي على بلاج، يعني هي ريستورون ولكن اكسي على بلاج وكاين فيها دي زاكتيفيتي. دونك حنا كاين واحد لو ليو اللي كنمشيو ليه هو يا ريستورون وفيها واحد دي بتيت اندروا كنديروا فيها اليوغا. كنديروا بوين ديبار مع 7 مع 7 الصباح من كازا وتنمشيو كاين اون سورغانيز حنا كاملين وكنمشيو في تاماريس وكنبداو الكور ديال اليوغا مع 9 تقريبا ولا 9 وشي حاجه كنسالوا مع 10 ونص، يعني 1 اور ديال اليوغا. سي محمد سمحتي باش نحطوا معنا حتى المشاهدين ديالنا في السياق ديال الموضوع ديالنا بطبيعه الحال دائما، هو انه هذا البوز هذه سميتو الكونسيبت ديالكم بوز ياك سي صح؟ كتكون كيف ما قلتي اخر ويكاند من كل شهر كتمشيو اي هاد لاكتيفيتي هذه كتنظم غير الناس الكبار، يعني ما كاينش الوليدات ديالهم. دونك اون بوز من الحياه اليوميه من الحياه حتى العائليه بعض المرات، حيت الانسان كيف ما كنشوفوا كنبقاو هنا بزاف ديال الاباء غادي يشوفوا راسهم في هذه الحياه هذه بهذه الطريقه هذه، كنبقاو الخدمه كنقابلوا الوليدات المشاكل ديال الحياه بيان سور، خص كلشي يكون مقاد، خص كلشي يكون بارفي، ولكن كنساو شي حاجه اللي هي مهمه بيان سور وهي حنا وهي ذاتنا. دونك كيف نتوما الاقتراح ديالكم او هذا النشاط اللي كتقترحوا على الناس هو انهم غادي يخليو كلشي الحياه ديالهم اليوميه، حتى الوليدات غادي يشوفوا غادي يخليوها عند لي مامي ديالهم ولا بابي ديالهم وغادي يمشيو بوغ ان ويكاند مثلا واحد النهار اللي غادي يديروا فيه مجموعه من الانشطه باش يهتموا بذاتهم ويتصالحوا مع راسهم اكثر. تماما. لا هو ممكن الا كان عندهم شي واحد اللي غيشد لهم الوليدات ديالهم في الدار ما فيها باس، يخلوا واحد ان بتي مومون ديالهم هما كوبل فيان دو كومونسي ولا كوبل كيزون دو لابيتود انهم يكونوا مع العائله، وهذا مزيان انهم يكونوا غير بوحدهم. مي الا ما كانش راه كاين بطبيعه الحال دي زانيماتور في الريستورون، غير هي لي زاكتيفيتي اللي كاينه غير بور لي زادولت، سي با ادابتي للصغار. لا هي فكره زوينه اساسا، هي غير كتفكرنا ان خصنا واحد المره في الشهر او مره في الاخر ديال الشهر باغ اكزومبل نعطيو واحد النهار لينا راسنا بوحدنا باش ما يكونش داك لو روتين. خاص ديما تكون داك لو بوز هو اللي كيخليك تعرف ان سي لا فان دو موا، دونك خاصني ندير شي حاجه بور سو موتيفي باش نرجع جديد كيف ما كنقولوا حنا الدارجه ديالنا. دونك لي زاكتيفيتي كون بروبوز هو بلوتو بزاف على الكبار، مي كيكونوا معنا دي زونفون اللي كيكونوا، ولكن في الكور ديال اليوغا تيكون معنا دي بتي دي فوا اون فاتي، ولكن لا ماجوريتي سي دي زادولت كيجيو كاملين اي سوفون كيكونوا بعدهم دي سوسيتي. لو باترون ديال السوسيتي ديالهم كي بروبوزي عليهم مثلا اون سورتي باش يديفولاو. راك عرفتي ليو ترافاي البلاصه ديال الخدمه الا ما كانش بعدهم تيكون دي كونفلي، تيكونوا مشاكل ما بين الناس كيكونوا خدامين. دونك هذه لوكازيون ديال لو باترون انهم يخرجهم باش يتلاقاو بيناتهم باش يديروا دي زاكتيفيتي بيناتهم بور كو تو سباس بيان وباش يريغلوا داك لو بروبليم بيناتهم. ما تيكونش اكسبير، ولكن سي كوم سا لو فات انهم يخرجوا على داك لو ليو دو ترافاي، انهم دابيتود كيبقاو ديما خدامين في نفس دي زاني سنوات وما خدامين في ديك البلاصه. لو فات انهم يخرجوا من داك لو كادر سا بيرميت انهم عاوتاني يخلقوا جو جديد. سي محمد كتبداو لا جورني ديالكم بواحد لا سيونس ديال اليوغا للاسترخاء، فوالا تمام، كنساو المشاكل سافا. كنختار واحد النوع ديال لا ميوزيك كي دوس كالم اي ادابتي ا تو الموند. ممكن اي واحد يسمع ديك لا فراز تقدر تعجبو. اون بليس اون اون بلان اير. شحال ديال الوقت كتخصصوا لليوغا؟ واحد ساعه وربع ماكسيموم حيت عندك كتكون اليوغا اكومباني بدو تروك. دونك اوني بلوتو واحد 20 25 بيرسون، ما كنبغوش نديرو اكثر من 25 بيرسون باش تكون الكاليتي ديال الكور زوينه. حيت الا كان الناس كثار كتكون الكاليتي شويه اسمو. مي اليوغا ما كنحاولش ندير داك اليوغا كيف ما هي، حيت صعيبه اليوغا كيف ما هي صعيبه شويه. لا كولتور ديالنا اليوغا سا فا با فريمون. حنا كنحاولوا نديرو شويه البيلات ميلونجي مع اليوغا كيكون خفيف و ادابتي ا تو الموند. اي ابخي كنخرجوا ابخي اليوغا كنديروا بوز في واحد اون دمي وكنهبطوا لا بلاج، حيت الريستورون اكسي على بلاج. دونك كنديروا دي زاكتيفيتي ادابتي في لا بلاج، سوا كنلعبوا بلا بال، ما كنلعبوش فوت ولكن كنلعبوا دي زاكتيفيتي غير باش الا كان شي مشاكل بين الناس اللي هادو الا كانت سوسيتي. مي الا كانوا الناس غير ما كيعرفوش بعضياتهم بون في دي زاكتيفيتي. ابخي كنطلعوا الريستورون اي ابخي هي ماكله ا فولونتي. الماكله اللي كنديروا سي بلوتو
pas 100% bio, mais des trucs adaptés au thème. داكشي اللي ماشي bien sûr نجيبو داكشي شي هيلثي صحي. Voilà, صحي. Tout ce qui est salade, tout ce qui est bien légumes, sauté, شي حاجة اللي adapté à la journée. التغذية باش تعطينا واحد الطاقة إيجابية. كيف كنعرفوا التغذية كتلعب على هذا الجانب النفسي. Après كنديروا atelier cuisine. حتى pour les hommes aussi كنديروا واحد دي شي حاجه اللي هي بازيك pour intégrer les hommes مع les femmes باش يعرفوا حتى هما voilà c'est des activités qu'on peut le faire le chef du resto qui nous propose en fait واحد l'activité et après كنديروا pause فيه واحد ساعه chacun dans son coin كنبقاو نرتاحوا شويه après كنهبطوا لا بلاج وتنديروا activité aussi à la plage من جوج تقريبا حتى ل 4 العشيه هكا et après كنطلعوا كنديروا goûter وفوالا كيبقى ليشونج بيناتنا الناس كيعرفوا بعضياتهم لا ماجوريتي كاين اللي ما تعرفش بعضياتو هذه اللي ما كانتش شركه يعني اللي ما كانوش الناس اسمه اي جو تروف ان هاد الفكره مزيانه حيت سا كوت ريان او نيفو دو بري ماشي شي حاجه سا كوت موان شير اوتور دو 500 درهم 600 درهم اي ديك الا كانوا الناس بزاف سي تري رونطابل سا كوت موان شير وهنا هادو الناس اللي عندهم شويه الامكانيات غادي يقدروا يديروا هاد لاكتيفيتي ويمشيو ينخرطوا باغ اكزومبل في هاد لو جروب هذا. كاين الناس اللي ما عندهمش امكانيات الله يحسن العوان ولكن هذا ما كيعنيش انهم ما غاديش يستافدوا من ايام ديال الراحه ديالهم. نقدروا نصايبوا الماكله في دارنا نديوها معنا لواحد البحر ولا واحد الغابه ونديروا نفس البروغرام اللي هضرتي لنا عليه وما غادي نخلصوا حتى شي حاجه. يعني سي فري كو اللي عنده الامكانيات راه غادي يمشي في ان تروك اللي بلوز او موان اورغانيزي ولكن حتى الناس اللي ما عندهمش الامكانيات هذه الراحه ديالنا راه بزيرو درهم نقدر نرتاح. يعني غادي نمشي غادي نرتاح في الصباح مثلا غنسمع على راسي كيف ما قلتي واحد الساعه لا ميديتاسيون نمشي ندير واحد الجريه من بعد نجبد الغدا ديالي ناكلو باغ اكزومبل في العشيه الا كنا حنا ان جروب اورغانيزينا مثلا يمشيو لي كوبل وهذا الشيء ويتورغانيزاو مع بعضياتهم دي جو حتى هما بالكره ولا اي حاجه نقدروا نديروها اونصامبل. المهم والاهم اللي خصنا نعرفوا هو ان خصنا نعطيو واحد الوقيته لراسنا وهاد لي زاكتيفيتي اللي قلتي كلهم الا مشينا بهم في هذا الترتيب هذا من الصباح حتى العشيه كنظن غادي نضيفوا لهم مزيان وغادي نخويو داكشي اللي كنكونوا هازين في دماغنا وفي الجسد ديالنا بطبيعه الحال. والمشاكل اللي كان في الاول كيكون الناس ما كتكونش عندها الفكره انها تمشي حيت ما عارفاش كيفاش ولكن ان فوا كتمشي كتقول والله العظيم هذا الشيء زوين ما كانش كيسحب ليا علاش ما كتش ملي كيجي كيشوف شي حاجه اللي هي بازيك وداك السامبل هو اللي مزيان حيت الناس كتسحب شي حاجه اللي هي كومبليكي ولا غيدير سبور ولا داك الشيء ديال سمو او كونترير سي دي جو بعد نوبات حتى كنلقاو راسنا صغار كنديروا دي جو اللي كنا كنديروها شحال هادي في لا بلاج اي اون سو دي فول اون سيكلات و ان بتي مومون اللي كنرتاحوا فيه وشويه سي ادابتي او ريتم. عرفتي سي محمد توطالو وانت كتهضر على الناس اللي كيكونوا في شركه وحده مثلا وعندهم كاين مشاكل في اي شركه بطبيعه الحال كاين مشاكل وكيكونوا كيديروا هاد الخرجات ديالهم ولا كيسميوهم لي تيم بيلدين مثلا كيمشيو كيخرجوهم باش الناس كتضيفوا وكيتلاقاو في دي جو كيتكونفرونطاو مع بعضياتهم وهنا كينساو المشاكل وكيرجعوا من مورا هذاك التيم بيلدين بواحد الانسجام اللي هو كبير وهادشي اللي كيلعب ولا كينعكس على العمل ديالهم والمردوديه ديالهم في العمل بطبيعه الحال هذا هو الهدف. ولكن ما عرفتش تقدر تكون فكره ديال الجيران وحنا اليوم كنفتقدوا مع الاسف هذيك العلاقه اللي كانت ما بين الجيران راه كانوا الجار كانوا عائله. اليوم كاينين مشاكل بين الجيران علاش لا تكون الانيسياتيف من واحد الجار واحد الانسان اللي كيتفرج دابا في البلاطو ونوض مع هاد الجيران واحد الخرجه مثلا في البحر يوجدوا كل واحد يتفاهم يوجد ان روبا باغ اكزومبل. خصنا نوليو كنفكروا ايجابيين بهذه الطريقه هذه باش تكون عندنا واحد الجوده ديال الحياه كنظن اليوم. فرنسا هذه الثقافه مازال حاليا دابا في فرنسا الناس كيديروا الفات ديال لي فوازيناج شاك نهار في العام كيديروا كاع الناس كاملين كيديروا شي حاجه باش يبقى داك لو ليان وهذا مالوغوزمون ما كاينش بزاف مي حنا كنحاولوا بما امكن كاين في بعض الاقامات الناس بيناتهم متفاهمين بزاف دونك انا كنصح الناس انهم يديروا هذه القضيه سا كوت ريان سا كوت 0 درهم كيف ما قال مروان اي سي تري بيان مو جو تروف كي سي ان تروك تو سامبل نقدروا حتى الوليدات ممكن يضيفوا له لو فات انهم يلقاو وليدات اخرين عاوتاني في السيكتور ديالهم اون فات حنا كنلاحظوا ملي كيكون عندنا شي اكتيفيتي مع لي غران كيجيبوا معاهم لي بتي كنلاحظوا لي بتي كيمشيو كيديروا لو ليان بيناتهم اكثر من لي غران فان لي غران ايزامي خصهم شحال باش يعرفوا بعضياتهم اما لي بتي كيجيو بيناتهم ويلعبوا بيناتهم وهذا دونك انا كنصح بزاف هاد الناس يخرجوا بليتو فار لا ريجيون ديال كازا باسكو كازا شويه يتفهم دونك فوالا اي اوسي اون فيت اون بروبوز شاك تريمستر سورتي فار لا ريجيون ديال مراكش لا ريجيون ديال تحناوت
parce que c'est هادو اماكن simple avec des gens simples زعما وما كيتطلبش منا شي فلوس ليا كثيره ولا شي حاجه او كونترير سوا لا ماجوريتي كنديروا فواياج كنتلاقاو تما بوان ديبار مراكش كاين كيجي في التران كاين كيجي في الطوموبيل لي جون يسارونج بيناتهم يمشوا الوغ ان فوا كنتلاقاو في سمو كيجينا واحد ترونسبور من لا ريجيون ديال مراكش كنمشوا كنمشيو لواحد لا ريجيون بلا ما نقول لك سميتها اي ابخي كنمشيو لو فوندردي سوار وكنبقاو لو سامدي اي لو ديمانش سوار كنرجعوا باش لو لوندومان الناس خدامه وهذا دونك اون باس فريمون ويكاند با شير ا 400 درهم بار بيرسون يا سلام يعني دونك كيفاش فوندردي عندهم في دو نويتي في لوتيل تقريبا ولكن حنا خصنا نكونوا اكثر من 30 بيرسون باش تكون رونطابل على لوتيل دونك سا كوت فريمون موان شير حتى الماكله حتى كل شيء دونك فوالا راه انت كيف ما قلتيها كتقام رخيصه على حتى هذاك الفندق ولا واحد البلاصه يعني حتى الناس اللي ما عندهمش الامكانيات يقدروا يتجمعوا ان جروب وهنا كنديروا المثال انا ما كرهتش هذه الفكره هذه تطبق في ارض الواقع جيران ديال شي درب واللي داروها عافاكم تواصلوا معنا صيفطوا لنا لي فوتو ديال الخرجه ديالكم وانا كنوعدهم زعما الناس اللي غادي يديروا هذه القضيه هذه ونبداو علاش لا يبداو واحد الاشطاغ ديال جيران ولا شي حاجه ونشوفوا الناس كيديروها وعلاش لا نستضيفوهم حتى هما في البلاطو مرحبا بهم بطبيعه الحال باش نتقاسموا مع الناس هذه الطاقه الايجابيه وهذه الافكار الايجابيه اللي كتخلينا الجماعيين كنكونوا متحابين مع بعضياتنا كيف ما كنا في الايام ديال جدودنا وفاش كتجلس مع جدك ولا مع جداتك وكتعاود لك كيفاش كانوا كيعيشوا كتقول راه ما يمكنش هادشي ما بقاش اليوم دونك حيت ما بقاوش لي نيزينيسياتيف اللي كاينين اللي كانوا شحال هذه بطبيعه الحال دونك هذه فكره علاش لا اللي تخلينا نجمعوا ونعاودوا نفرحوا مجموعين عندنا واحد لاكتيفيتي اللي كنديروها لي زادولت ملي كنمشيو لا ريجيون ديال مراكش كاين واحد الفيلاج كنمشيو ليه وكندخلوا عند الناس دي بربر الناس القدام وكيولوا هما كيورونا كيفاش كيديروا المنزز جميل جدا اي سا سي تري بيان ميم بور لي زونفون مع حنا مازال حنا عقلنا في داك الشيء ولكن لي زونفون لي بتي ما عارفينش دونك حنا كنمشيو عندك ناس كيعمروا لنا اتاي كنريحوا معاهم كنتغداو معاهم وكنديروا معاهم اكتيفيتي وكنديروا معاهم هما كيدخلونا معاهم المنزز وكيورونا كيفاش كنا كنديروا المنزز ولي زونفون اشاك فوا خصو يدي معاه شي حاجه يعني كيصيب شي حاجه بايدو كيديرها في دي كوم براسلي وكيجي معاه Donc ça c'est un truc tout simple et vraiment ça coûte rien. Donc الناس انا كنظن في لا ريجيون ديال كازا ولا لا ريجيون ديال مراكش ولا لا ريجيون c'est vraiment ça coûte rien. Ça coûte moins cher que la ville. يعني الا مشيتي غير لا ريجيون تقدر ما تخلصش شي حاجه كثيره ولكن في المدينه تقدر تخلص عاوتاني يعني يا دي ريستو دي سناك وهذا دونك سا كوت دونك انا كنصح الناس بليتو انهم يمشوا بليتو جميل جدا صراحه كنشوفوا مجموعه من الانشطه اللي نقدروا نديروها بافكار اللي هي بسيطه كيف ما قلتي وكيتجمعوا الناس وكيمشيو ماشي ضروري انهم يمشيو لدي فواياج اورغانيزي نقدروا نجمعوا بيناتنا نكوتيزيو بعضياتنا ولا كل واحد يصايب غير واحد الطويجين ديالو في الدار نعم سيدي ولا غوندوني حنا في لاكتيفيتي اللي كنديروا او بو دو لا دوزيام جورني باسكو اون فيت il y a des écoles qui proposent des stages pendant les vacances des stages pendant les vacances حيت les parents يكونوا خدامين donc les enfants ما يبقاوش بوحدهم في الدار donc nous on propose des activités au sein des écoles وكاين des écoles ils proposent des sorties فيها 2 jours à Marrakech في خرجة مراكش دونك حنا باش ما تكونش on n'a pas assez d'animateurs ils vont proposer ils غيديروا des activités اش كنديروا journée randonnée يعني كنديروا وليدات في الصباح مع 8 كيفطروا وتنمشوا كنبقاو غير غاديين et le fait d'être في la nature déjà ça rend zen où les enfants ils adorent parce que هنا كاينين في كازا ولا في مراكش يتوفون بون تما دونك حتى الماكله حتى الماكله عندها واحد le fait de manger داك لو بان وهذا وكيبان لك الخباز كيفاش كيشوف هذاك الشيء اكتشاف ديال الثقافه اللي واحد النظره خاصه للطبيعه واحد النظره زوينه لذاك الخريجه اللي خرجوا بالنسبه للخرجه ديال الويكاند ديال مراكش شنو هي الانشطه اللي مقترحه في هاد اليومين دونك اول حاجه كنمشيو حنا لو فوندردي سوار في الاول فوندردي سوار خصنا ندخلوا vers 8h 9h à Marrakech on passe la nuit le lendemain كاين واحد لوبرج كنمشيو نباتوا فيه دونك كنفيقوا مع 8 بيان سور اليوغا سي لو تيم حيت اليوغا داك ليفي دو سوليي مع الصباح وداك لا ناتور وهذا دونك اون في دو يوغا يوغا خفيفه ماشي داك اليوغا اللي صعيبه دونك كنديروا اليوغا اون بلان ميليو دو لا ناتور اي ابري كنديروا روندوني ولا كنديروا مثلا كاين واحد لو فيلاج تما يبروبوز دي اكتيفيتي لا تيروليين راه كاين الناس اللي عارفه لا تيروليين هو ما بين الجبل والجبل كيكون واحد الخيط الخيط ديال الحديد دونك كتكون عندك لا لين دو في عندك لي زانيماتور فورمي بور سا دونك انت كدوز ما بين الجبل والجبل وابخي عندك دي باركور انت كدوز فيهم اي سي با شير سي 60 درهم
يعني 60 درهم تاع توت لا جورني اي سي فريمون با شير. الا شفتي شحال لي زاكتيفيتي شحال الثمن ديالها مقارنه شنو غتعطيك انت كاكتيفيتي راه سا شونج انورميمون دو شوز. نعم بزاف ديال الناس كتمشي كتخسر الفلوس في شي حوايج اللي ما تستاهلش دونك ابخي يجي بحال هكا مزيان. فوالا ابخي يا ديزان تقدر تكري ديزان وتمشي غير يمشي حداك. ابخي يا دي زاكتيفيتي ديال لاكروبرونش مثلا عندنا شجرات هكا وعندنا دي زاكتيفيتي خصك دوز من شجره لشجره صعيب شويه الباركور سي شويه فيزيك ماشي سي با وكاينين دي نيفو كاين الصغار كاين نيفو موين وكاين نيفو شويه افونسي لو روج سي نيفو افونسي. الناس اللي كدير سبور كدير الميسكولاسيون وباغي يتيستي المسكل ديالو هذا هي دي زاكتيفيتي ادابتي. ان توكا سي محمد كنشكرك بزاف على دائما هاد ليزاسيوس اللي كتعطينا وهاد الافكار الزوينه اللي كتجينا بها باش يمكن لنا نقترحوا على الناس انهم يخرجوا من ستريس ديال كل نهار ديالهم ويمشيو يديوها في راسهم ويتصالحوا مع ذاتهم واحد شويه باش يمكن لهم يكملوا الحياه في واحد السعاده.